هاتي حروفك فالأبيات ترتجل وأسعفيني فإن الشعر يحتفل. هذا أبي فابعثي لي يا مخيلتي ما يسعد النفس فالأفراح تكتمل. ماذا أقول أبي ماذا أقول أبي فالشعر مدرستي وأنت علمتني والنفس تمتثل. ماذا أقول أبي يا فخر قافيتي يا عز نفسي إذا أزرت بها العلل. إن كان للناس أبطال تقدرهم فأنت يا أبتي في عيني البطل. يا كم حملت من الأحمال في ثقة لكي نعيش ولا يسري لنا الملل. يا كم صبرت على الآلام يا أبتي تمشي بعز فأنت الشامخ الجبل. تقاوم الوقت في عسر وميسرة وأنت كالطود للأيام تحتمل. نعيش في رغد والخير يغمرنا ونسأل الله ألا يأتي الخلل. فأنت علمتنا معنى الصمود إذا فأنت علمتنا معنى الصمود إذا جار الزمان وجاء الحادث الجلل. وأنت علمتنا معنى الإخاء إذا عشنا حياة بها حل ومرتحل. رباه فاحفظ أبي من كل نائبة واكتب لنا بره يا من به الأمل. السلام عليكم.